الو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. عقيد محمد، الله يسعدك استاذي، شلونك؟ شلونك عيني؟ الله يحفظك، الله يسلمك. هم نايم عندك تصلي، عندك شغل؟ لا. الله يسلمك استاذي. هذا خابرته للزلمه. ايه. قلت له يابا هذا الزلمه فيش ترتيب عقيدي محمد. إيه. قال يابا كم لكم اياها الكتاب كله، ارفع المنع واخذ 50 ورقه. ايه. قلت له بالبدايه انت شكيت بي، صحيح. مو شك بي لو ما شك بي؟ والله تكفيك صحيح. اجي قلت له يابا هذا رقم تليفون الزلمه، خابره وتاكد منه. حكى وياك. قلت له عقيد محمد نزل لك حتى يرفع لك المنع، قلت له من 50 ورقه ل 35 ورقه. والله انا بالحسين عن خاطر الامام الحسيني. سلام الله عليه يا ابو عبد الله، ما تقصر ما تقصر اي اخوي ابو. اي فقلت له يابا والرجل اشتغل. قال اول شيء رجل انا ما قلت له اشتغل، هاي هو. قلت له زين اوكي ماكو مشكله. قلت له هسه الحل شنو حتى نمشي شغلنا؟ قال يا سيف انا انطي فلوس، انطي للعقيد 35 ورقه، انا شو صفالي من الشغل وانا ايش مستفاد 3 اشهر 4 اشهر قاعد وانا جايزي كلها رسميه. زين. وانا ما منطي لحد حتى انطي للعقيد محمد. قال ما منطي، قال انا اجازتي اصوليه ودا ادفع فلوس للدوله. ابوك هسه المدير رجعها. المهم يلا. شلون؟ اقول لك اللغه تسان خاطرك يلا. رحم الله والديك. المهم ود الليف جيب الليف. قال انا جائزه رسميه، ما دافع فلوس للدوله، دافع للبيطره ودافع للثروه الحيوانيه ودافع لوزاره الزراعه ودافع ضريبه ودافع جمارك فوق الحمل علاوه. قلت له يابا والله هذا الحكي اللي قال عقيد محمد. اي قلت له قال عقيد محمد اجيب لكم كتاب المنع، ارفع اسمكم وارفع مقام نجف. المعارض المشاركه عامل المعارض تودي المعارض. اي. قلت له ودي كتاب للمعارض من هناك. يقول لهم يابا يمنح المستورد فلان الفلاني ايه اجازه استيراد. قلت له مقابل 50 ورقه. ايه. قال ما انطي. قلت له ما تنطي ما تنطي. قلت له راح خابر الزلمه واقول له، قلت له انا متوعد وياه. بس قل له ايه انت بشورب زلمه غير ترفع الشارب. قل له انت مو اي عافيه. ايه قلت له انا قلت له خابر الزلمه. قلت له ايه فيا سيدي انا خابرتك بلغتك بعد وما على رسول الله البلاغ المبين. بعد ايش بدي يعني؟ ايش يدفع ها؟ ايش يدفع والله ما اعرف. انت غير شو يدفع؟ والله حرامات الشغله يعني يعني جابيات سوينا ليش حرامات؟ اي والله ما بعتكم كتاب ليش؟ والله يابا ما ادري. الله شاهد هذا الحكي اللي قال لي اياه هسه قبل 5 دقائق خابرني. اي ايش تخابره؟ اي اي شو اقول له؟ شو اقول له؟ الو ها سيدي. اقول لك ليش ما يخابرني؟ هسه اشوف. قل له خابر الزلمه عمي خاطر باكر يشتغلوا بيه. هسه اشوف. من الله مو هسه رجال خاطر تجينا الصبح يبقى عندك فلوس تشتغل، اذا مو نعطيك كتاب. ها هي ها هي خل اشوفه واخابرك كل شوي. شوف انا بخدمتك. الله يسلمك سيدي. وانا عذرني خاف حكيت وياك. لا معذور بالعكس انت اخ عزيز وعم وخال. ومو بس هاي الشغله بعد رقم تليفونك يمي، رقم تليفونك يمي وشغل هو انا معقب وزاره الزراعه. اقول لك مو بس منافق، ايش تحتاج مطارات شيء انا بخدمتك. الله يسلمك. ها هي بعد. وانت شو كل يوم شوي بس انت احنا حظ ماكو. اي والله حظ ماكو. انت جماعتك الساعه يخابروني. اي والله. شلون ما اخذت من عنده وشلون انت. اي والله حظ ماكو. صدق والله حظ ماكو. اي والله. اي والله. الله كريم الله كريم الله كريم. شو نسوي؟ ها هي بعد. انا انتظر اخوي. الله يسلمك الله يسلمك. اذا بابا في رجال يشتغل نص الشغل. اي خاطر قل له ليش تبغى عدك انت. اي الصبح نشوف كتاب تروح المعارض يلا نعطيك فلوس. ها هي تفطر. ها هي. ولا ما طبعا اذاعتك انت علي وعلى اعدائي الوصل. ها هي شو تسوي هاي بعد؟ الله يسلمك الله يسلمك.